وشده تعبر وتزول. وين اريد؟ ان شاء الله. سولف بيها. تعاملوا عليك ويا البرة، لو بي خير البرة كان لزم حدوده وما عبر علي الارهابية. يا ولد ابن البلد، مو انت عراقي؟ لك مو انت ماكل وشارب من قاعة هاي؟ لك شلون تتعرف وجهي بعد؟ لك شلون تطاق قلبك؟ مو شريف. شلون تطاق قلبك تطر بيعتك هاي؟ هو اللي بيعرضه شريف واللي بيعرضه. لك هاي الزلم تقاتل بيها، شلون السلم اللي يذبحوه؟ صحيح. شلون نطاق قلبك؟ لك اخوتي ما يهزونا. ان شاء الله ان شاء الله. النشامه لك والله النصر عندنا يا ولو اهل البيت ويانا. تعرفون شنو اهل البيت ويانا؟ والله اريدكم غيرة العباس ان شاء الله. من وقف لاخو حسين غيرها ما اريد. تبدوني؟ ان شاء الله ان شاء الله.